أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ورسوله الكريم الذين هدانا إلى ذات السلام الله أكبر الله أكبر وما لهم في سبيل الله الله أكبر الله أكبر أما بعد فاعلموا أن يوم هذا اليوم شهادة وصدق يتبين أن صلى الله عليه وسلم قبل إلى وقبل علماء المسجد أولئك من المسائل الله أكبر الله أكبر وقد قال عليه الصلاة والسلام عن عبد الله بن عامر من هذا عن الله فإنه لا يأتي يوم القيامة بدون مكان ولا كلمة فإن الدواء لا كان من المكان كما الله أكبر الله أكبر وقال أحسن رسول الله صلى الله عليه وسلم فحاضر الرجل قال صلى الله عليه عليه الصلاة والسلام قال إن يا رسول الله قال بكل شهادة حسنة قال ما سوف يا رسول الله بكل شهادة حسنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولا سعدا لأجل فخاف له فيه فلا يحمل مسألة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر وقال ابن ولا أحد إلا من كان يوم الأحد قال عليه المسلم على بعض من المصائب قال أنه كان على المسائل على الإسلام الشيطان الكريم أجعل الله من أولادنا ولا ولا يستكبر منهم ولا يتصدقون في السنة على ما أرادوا أو الشيء اللهم صل على محمد وعلى آل على النبي صلى الله عليه وسلم ورحمة اللهم صل على اللهم إن الله